السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكون باحسن حال. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم غيكون حول كريم فير اند لوفلي. وقبل ما نهضر لكم على هذا الكريم ونعطيكم الوصفه الرائعه في التبييض الفوري والتفتيح 3 درجات، رائعه جدا. كتشوفوا الفرق من اول استعمال. كنبغي اولا نشكر البنات اللي كيخليو لي الكومونتير ديالهم الزوينين وتيقولوا لي على انهم جربوا الوصفات وعجبوهم. كنشكركم بزاف وكنقول لكم مرحبا بكم، البنات الجداد والبنات حتى هما اللي قدام في القناه. مرحبا بكم كاملين. ان شاء الله كنتمنى انني نكون عند حسن ظنكم، وكنتمنى انكم تجربوا كاع الوصفات اللي كنحط لكم. فالوصفه ان شاء الله ديال اليوم كي قلت تكون وصفه ديال التبييض. اولا نهضر لكم على هاد كريم فير اند لوفلي. بزاف ديال البنات غيكونوا كيستعملوا، عندهم تجربه معاه، كل وحده والتجربه ديالها معاه. فانا بالنسبه للتجربه ديالي مع هذا الكريم تجربه رائعه. كيبيض، كيصفي الوجه، ويعني كيعطي واحد الترطيب رائع للوجه وحتى المناطق الاخرى اللي كتستعملوا فيها. فانا ما كنستعملوش مباشره بوحدو، كنستعملو بطريقه خاصه ديالي وكيعطيني نتائج مذهله. حتى الحبوب كينشفهم وكي يزول الاثار ديالو ديال الحبوب، وكيخفف من حده ديال النمش والكلف. ان شاء الله غادي نعطيكم الطريقه ديالي الخاصه في الاستعمال ديالو. المكونات ديالو الا قريتوهم او لا شفتوا المكونات ديالو او لا الريفيوز اللي كيديروا عليه القنوات، فراه مكونات غير ضاره نهائيا بالبشره، وكل ما يقال عنه فهو شائعات. خصكم تجربوا، ما تبقاوش تسمعوا غير كلام الناس، خصكم تجربوا بيدكم. انا دابا غادي نعطيكم الطريقه ديالي كيفاش كنستعملو اللي كيخلي ليا بياض رائع. فانا اول حاجه غادي ناخذ واحد الاناء فاش نمزج، وغادي نحتاج هاد هاد البواطه راه ب 8 دراهم، وكاين الحجم الصغير ديال 4 دراهم. فانا غادي نحاول انا ديجا مستعمله، غنحاول داكشي اللي بقى فيها كامل وناخذو. كامل داكشي اللي بقى فيها كتاخديه. حاولوا اللي بغات دير كميه كبيره باش انها تستعملها الجسم كامل، فتضيف هاد تاخذها كامله، تستعملها كامله ماشي مشكل. فانا هنا غادي نحتاج الماء ديال الحامض، نزيد عليها عصير الحامض، نتيجتها البنات خطيره في التبييض، نتيجه رائعه. من بعد غادي نزول هذوك اللي كيبقاو في الحامض، نعصروا عليها نصف حامضه البنات. الحامض دابا في العيد راه ما من ورا العيد ما بقاش كيكون بزاف، دونك انا عندي واحد الحامضه هنا راه عندي فيها يلاه النص وناشفه شويه. المهم تاخذوا الكميه ديال كيف قلت لكم، تاخذوا النص حامضه مع النص من فيرون لافلي. الا كنتو غادي ديروا فيرون لافلي كامله، كنصحكم انكم تستعملوا حامضه كامله. ناخذوا هنا نحيدوا هاد الحبيبات ديال الحامض ونوليو لكم. بعد ما حيدنا كنخلطوا مزيان. من بعد ما حيدنا هذوك الحبوب ديال الحامض، نحاولوا اننا غنخلطوا هادشي مزيان. وهنا غادي نحتاجوا الحليب المرطب هيديرما. ها هو هاد الحليب اللي كيتباع 13 درهم وفيه كميه كبيره اللي كنحتاجوه في الترطيب ديال الوجه والجسم. كنستعملو انا، وكاين الحجم الصغير فيه راه غير ب 8 دراهم 160. فهنا غادي نحتاجو اننا غادي نضيفو منه واحد الكميه، وغنحاولوا نخلطو مزيان. غنحاولوا اننا نخليوهم جانسون، نخلطو مزيان هاد الوصفه. وغادي نزيدو وغنحتاجو ضروري من بعد ما غنخلطو هادشي مزيان غادي نزيدو عليهم. حاولوا البنات تخلطوا مزيان ويكون يكون الخليط متجانس، حيت فيرون لافلي كتبقى واحد شويه خلوها راه كتذوب في الحليب.
كديو في الحليب ديال الجسم، وكنزيدو هنا معلقه كبيره ديال الحليب بودره، وغنحاولوا نمزجو جيدا. عرفتي البنات الترطيب وتبييض خطير، يعني كتعطيكم واحد التبييض رائع. تقدروا تستعملوه على الوجه ديالكم وعلى الجسم ديالكم، واي منطقه فيها السواد رائعه جدا جدا جدا، غترحموني عليها. انا كنستعملها مده هذه وقت على نتائج هائله، مابقيتش كنتخلى عليها. يعني هاد الكريم فير اند لافلي فهي كريمه اللي يعني كريم ديال الوجه، يعني اللي كنستعملو انا دائما. كيف قلت لكم احسن تستعملوه في هذه الوصفه، يعني تستعملوه بوحدو. انا ما جربتش انني نستعملوه بوحدو، انا دائما كنخلطو. يعني هذه الوصفه المتبعه عندي في استعمال كريم فير اند لافلي كتعطيني نتائج هائله. يعني هكا من بعد ما خلطنا غنحاولوا اننا نهزو منه بحال هكا. يعني من الاحسن الا غتخلوه واحد شوي. انا دابا بغيت نصور لكم الفيديو، فداكشي علاش غنحاول انني نطبقو دابا. الوصفه رائعه في التبييض، تبييض فوري، نتائج هائله. يعني كنصحكم انكم تجربوا. صافي هنا البنات من بعد مرور واحد الربع ساعه حتى ل 20 دقيقه فكتنشف، وكتبداو انكم تبرموها بحال هكا بهاد الطريقه. كتخلي البلاصه عرفتي واحد البيض راه نبقى نشكر لكم حتى الصباح، يعني اما نوفيهاش حقها. هاد الوصفه راه تقدروا تستعملوها يعني تقدروا تستعملوها 3 مرات في الاسبوع بالنسبه للوجه، يعني نهار لا نهار ايه. بالنسبه للجسم تقدروا تستعملوها حتى اليوميا، ديروا بكميه كبيره وتبقاو تستعملوها. رائعه تبييض. عرفتي واحد التبييض والله خاصكم تشوفوا مباشره. يعني انا هنايا غير التصوير ما كيعطيش حق، يعني كيعطيش الوصفه حقها. التصوير ما كيبينش مزيان الالوان، وانما راه الوصفه رائعه. نتمنى تجربوها. السلام عليكم البنات، نشوفكم في وصفه جديده. نتيجته مذهله، واستعملوه حتى على بشره الوجه فرائع والله الا رائع. يعني هاد الخلطه رائعه، والكريم حتى هو رائع في التبييض مع هاد المكونات. كنصحكم انكم تجربوا الوصفه البنات ضروري. تردوا عليا. صافي حنا غنخلوها ربع ساعه وان شاء الله غادي نغسلو.